السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير ان شاء الله. هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير في احسن احوالكم. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. هذا الفيديو غنشارك معكم الرشيمات اللي طلبوا مني بزاف. سمحوا لي، يعني الفيديوهات اللي كنلقى عليهم في التعاليق انهم البنات هكا باغيين الرشامي، غادي نحطهم لكم ان شاء الله وديروا لهم screen. بالنسبة للعبار، راه كما دائما كنقول لكم، كل وحده شحال كتبغي في العبار. mais غادي تمشي لعند مول السيبر او مول المكتبه، غتقول مثلا انت بغيتي في الطوق 30 سنتيم ولا 35 او 40، غتقولي لي خرج لك على داك الطول ديال 40 سنتيم، 50، 35 او 30 سنتيم. بالنسبة للعرض ديالها، شوفي انت شحال بغيتي. المهم بحال دابا هادي راه فيها 5 سنتيم، بحالها بحال الاخرى حتى هي فيها 5 سنتيم في العرض ديالهم. وشنو بغيت مازال نقول لكم؟ بالنسبة للالوان، راه غادي تختاروا على حساب داكشي اللي بغيتو. المهم انايا راه بزاف البنات كنت وعدتهم، قلت لهم واخا راه غادي نحط لكم الرشيمات. كل رشيمه هنايا راه غادي نشاركها معكم. غادي نحط لكم بالنسبة للبنات اللي عاد دخلوا يعني القناه، اول حاجة مرحبا بكم. اللي بغات يعني تستافد من هكا، من اي حاجة متعلقه بالصناعة التقليدية ديال اللباس التقليدي ديالنا، فمرحبا بك. سمحوا لي على الصداع حيت جاية على الشارع. فمرحبا بكم كاملين. ما تنساوش تدعموني بواحد ال like باش هكايا الفيديو يطلع الناس جداد. ومرحبا بك. يعني اذا كنتي اول مرة كتشوفي la vidéo، ديري abonner، فاكيد غادي تستافدي من القناه، بالاضافة للموديلات يعني اللي كنحطهم من بعد كاع ما كيتخدموا، باش هكا كتكون عندك فكرة شاملة على الموديل كيفاش كيجي. فبالنسبه للرشيمه الاولى هي هذه. غنطلع التليفون باش ديروا لها ال screen، وغادي نحط لكم كما قلت لكم la photo ديال la pièce فاش تخدمات. خدمتها في قفطان اللي داكشي، المهم داكشي صورت في قفطان، خدمتها في جلابه. المهم غنشوف شي تصويره مناسبة وغادي نحطها لكم هكايا في الجنب باش تاخذوا فكره. ها هي البنات، بلاتي، يلا ديروا لها دابا ال screen باش تخرجوا عليها. راه ساهله البنات، راه اغلبية ديال الرشيمات ديالي ما كيكونوش معقدين بزاف. الحاجة كل ما كانت بسيطة راه كتجي زويونه وحلوه. كاينين رشيمات يعني كنخدموهم كيكونوا فيهم اشكال بزاف، ولكن غنحيد يديا باش ديروا ال screen. ولكن بالنسبة للبنات اللي يلاه كيتعلموا، نصحهم بشي حاجة اللي كتكون هكا سهلة باش دغيا تطلع ليك، ما تمليش من الحاجة وطلع لك كما هي. حيت ملي كتخدمي شي حاجة اول مرة ما كتصدقش ليك، صافي راه كيطلع ليك الدم وكتخليها، ما كتبغيش باقي تكملي فيها. اما بالعكس، الا كتخدمي شي حاجة سهلة كطلع لك زوينه، صافي كتزعمي شويه، كطوري من راسك شوية بشويه. شوفوا البنات، انا تعلمت غير من اليوتيوب كلشي. جميع الصنايع اللي كتشوفوني كنخدمهم، كلشي تعلمتهم من اليوتيوب. كلشي، من الفصاله، من الطرز، من التنبات، من كلشي، اي حال، من الراندا، كلشي تعلمته من اليوتيوب. راه غير اللي ما بغاتش تتعلم. صراحة راه كلشي كاين. غنشارك معكم دابا الرشيمه الثانيه. ها هي الرشيمه الثانيه، هي راه كتحط على هذا الشكل، ياك؟ هذا الشكل وكترسمي عاوتاني الدوفه الاخرى. كما قلت لكم، راه الفيديو اللي قبل من هذا راه شاركت معكم كيفاش كنرشم وكيفاش غادي تجمعوا الثوب وكلشي بالتفاصيل. ها نتوما ديروا ليها بحال هكا وديروا عليها ال screen، راه حتى هي ساهله. بالنسبة للخدمة لهاد، راه كنت بغيت ندير لكم صراحة فيديو، ولكن ما الوقت ما عنديش صراحه. كنخاف كاينه نتحش مع شي وحده، كنفضل انني نسالي حوايج الناس هما الاولين. المهم هاد الوريقات اللي كيكونوا خاويين راه كنعمرهم هنا بال bac strass، ويمكن لك تعمري بالزمرد. بالنسبة للطريقه، كنبدا من هنا، كنحط هنايا 5 ولا 4 العقيقات، وكنمشي غاده هكا نيشان، كنمشي غاده هكا، كنميل شويه، ماشي نيشان، كنميل حتى كنوصل لهاد القنت، وكنعاود عاوتاني من هنا وكنزيد عاوتاني اما 4 العقيقات ولا 5. كنخدم هكا صافي حتى كتسد وكندير الحجيرات. هاد الرشيمه راه كما قلت لكم راه خدمتها في قفيطين. ان شاء الله ملي غادي يكمل راه غادي نشاركو معكم باش تشوفوه كيفاش كتجي فنيونه صراحه، فنه، وهكايا شي حاجة خفيفة كما كنقول لكم دائما. نقدكم مزيان باش ديروا ال screen للرشيمه. بالنسبة للبنات اللي عندها اي تساؤل خليه ليا في les commentaires، غنجمعهم لكم هنايا بجوج، اللي بغات تخرجهم بجوجهم ها هما. يلا ديروا البنات ال screen وخرجوا عليهم. يلا هما الرشيمات، غير خدموا. اللي دار شي تطبيق تشاركوا معايا في الانستغرام، راه بنفس السمية ديال القناه. تصيفط ليا في الانستغرام وتصيفط ليا التطبيق. اللي عندها اي تساؤل خليه ليا في les commentaires، فاكيد غادي نجاوبكم هكا على شكل فيديو، احسن من انني نجاوب كل وحده يعني. وصراحة حتى الكتبة ما كنقدرش انني نشرح ليها شحال من les détails، فاحسن طريقه هي كفيديو باش تعمل فائدة على الجميع. الله يوفقكم كاملين البنات. الصنعة راه زوينه، اللي بتعلم تعلم من حويجاتها، من حويجات مالين الدار، الوالده، اختك، بنياتك. المهم راه بشوية بشوية الواحد راه غيتعلم الكلشي الا كان عنده طبيعة الحال الارادة هي الاساس ديال اي حاجه. يلا كنشكركم البنات، شكرا لكم على les likes ديالكم، على الدعم ديالكم والتشجيع لكم ليا. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، ومع السلامه.